الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد. هي اللي كتشوفوها ورايا واحد شوية سير هادشي ما ندخلش ليه بوحدي الخوت. واش اخباركم خوت؟ هذا هو اقدم حبس. تحية تونس. ايوا صباح الخير الخوت ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم يلاه فقت الخوت، غادي نشد الطريق لواحد المدينة بعيدة بعيدة بزاف، بيني وبينها الخوت تقريبا شي 7 السوايع تاع الطريق في transport ولا شي 8 السوايع. غادي نهبطو الخوت للجنوب لتحت. خوت قبل ما نمشي كنت جيت البارح الخوت كريت واحد l'appartement هنايا باش نرتاح، عند الصراحة كنت عييت ديال بصح. هي هادي الدخلة الخوت، هنا فين تجلس، هنايا اللعيبة، البالكو. بلاتي نوريكم، جات في واحد الدربه الخوت هادي على الاخر. عندكم بليصه هنايا، عندكم كوزينه فيك مطيب، الدوش، و المهم الخوت مخربق، راه كنت ناعس كنت مكاوي. وعندكم بيت نعاس هنا بدلي light. ودابا غادي نمشيو نشدو الطريق ان شاء الله يا ربي. بسم الله توكلت على الله. صباح الخير عليكم. بلاتي نحبس من الزيتة. يلا فقت الخوت، البارح جيت معطل وصلت لتوزر. مرحبا بينا في مدينة جديدة ديال بصح بالنسبة ليا، مشهي نجي ليها من شحال هادي. ملي وصلت لتونس كيقول لي توزر توزر الصحراء الصحراء، فيها بلايص واعرين، فيها بلايص مزيانين، غادي نمشيو نكتشفوها كاملين. المهم واحد ال plan بغيت نعاود لكم الخوت. البارح ملي جيت الخوت توزر ما كانش عندي فين نبات، ما كنتش عارف فين غنبات، ما كنتش عارف شي اوتيل. شديت ال car ال bus وجيت كيف ما شفتوا في الاول. تحطيت هنايا الخوت تقريبا مع شي 6 وشي حاجة تقريبا بالكثير. سولت واحد من القهوة، سولت واحد الناس. المهم هنا واحد الحاجة بغيت نقولها، thank you so much، merci beaucoup، gracias، شكرا. والله بالامازيغيه ما عرفت. المهم للشعب التونسي كامل اللي كتسولو كيمشي مع حتى البلاصة، ماشي انت كتبغي غير يقول لك الجواب فين تمشي ولا شي حاجة، non هو كيمشي معك حتى القنت. اجي نوريك. شكرا لكم كاملين توانسة خوتنا. مهم كريت واحد الغرفة قد الحال 30 دينار اللي هي بالمغربي هي هادي، نشاركها معكم الخوت. قولوا لي كيف جاتكم. واحد باغي يرتاح، واحد باغي يتكا بحالي، واحد باغي يحط الراس. كافيان يا الخوت صراحة. هي هادي الخوت، هذا الباب بلاصة هنا ما كاين حتى واحد، كاين حوايجي. انا فين نعست هزيت هاد ليزار من هنا، واحد فرشت واحد تكيت عليه، طويبله هنايا، هنا حطيت حوايجي، هنا الماريو بغيتي تحط حوايجك ولا شي حاجة، وعندك الطواليت هنا فين تدوش وكلشي. هي هادي. اش بان لكم الخوت؟ واهم حاجة في هادشي كامل الخوت، اهم حاجة في هادشي كامل هي جات وسط المدينة. غنخرجوا نشدو طاكسي، غادي نمشيو نبداو اكثر بلاصة مرشحينها ليا هي غادي نبداو بدار الشريط. يلا بينا. يلا خرجنا دابا الخوت، يلا خديت الخوت باش فطرت. صراحة ما كنقدش الفطار، ما عرفتش كيفاش. المهم داناب، تحية لداناب. دابا غادي ناخذ طاكسي، نتسناو طاكسي، نشوفوا طاكسي دابا. السلام عليكم. دار الشريط يعيش. في اي بلاصة راه نخليو فيه. ما فهمناش علاش معناها السيارات هذه تخلص في معايا كل 21. عاد وصلنا دابا الخوت لدار الشريط، هي هادي اللي كتشوفوها ورايا. يلا ندخلو نكتشفو مع بعضياتنا شنو كاين هنا. السلام عليكم. من هنا؟ المهم الخوت يلا دخلنا دابا، قطعنا ب7 دينار. كيف كتدخل كتلقى قهوة هنا. شكرا. هي ديما باش نعاودكم بوزونات، تختار بوزونات كيف ما هكا. تختار النوع اللي تحب عليه باش نحكي لك l'histoire. خلاص. هكا. اسم لها، قبل أن يبدأ التاريخ، قبل أن يوجد الإنسان. في زمان بعيد بعيد كان الانفجار الكبير بين حر شديد وقر كالجليد، بين سكون المادة وهيجان الأعاصير. كون فبدأت حكايتنا، حكاية دار زمان. قبل أن يعمر خوت، واحد البوطونه حمراء، ديما البوطونات الحمراء كيخلعونا. الطبيعة أشبه بالأسطورة، خلاء تتآلف فيه العناصر الأولى، النار والماء، التراب والماء. صحيح، التراب والماء والهواء. هذاك هو. شي قديم الخوت. تخيل شي واحد تيقول لي تملمون، يقول لي واحد شوية عسيله. شوفوا الخوت الكهف كيفاش كانوا. كيفاش كانوا الخوت الانسان البدائيين. شوفوا، والله حتى هادشي كيخلع، اقسم بالله. كانوا كياكلوا الخوت داكشي. غادي تعيشوا معايا اللي ما عمركم عشتوا الخوت. احنا غاديين مازال داخلين. هادشي ما ندخلش ليه بوحدي الخوت، كيخلع. اجيو معايا واحد العيالات ما عرفتش منين، نخليهم تيقربوا عاد نمشي. كيفاش كانوا يشعلوا العافية. عندكم الخوت هنايا ب l'anglais، français، عربية، طليانية. حنا عربية الخوت. نحن الآن في لوبية قبل 3000 عام أو يزيد. هنا على هذه الأرض وتحت هذه السماء وضعت أول قطعة في لوحة الفسيفساء. هنا بين جنبات الوديان وفوق أعالي الجبال حط أناس بدائيون عصا الترحال، هم الأفر. سميت على اسمهم إفريقية والقارة السمراء، ثم سماهم العرب البربر تشبيها لهم بمن يصرخ عندما يتكلم ويهذر. ظلوا يجوبون الصحاري والجبال طيلة قرون وقرون. تخيلوا معايا الخوت الديور كيفاش كانوا. من هنا مر القرطاجيون والرومان والوندان والبيزنطيون. واش اخباركم الخوت؟ انا اول مغربي واول واحد غادي يجيبكم لدار الشريط اللي كاينه في توزر، اللي كاينه في الاخر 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 ديال تونس. الله يبارك. تخيلوا معايا هكا الناس كانوا كيعيشوا قبل، الامازيغ اللي كنقول لهم حنا امازيغ، mais هنا كيقولوا لهم البربر. ما عرفتش واش في المغرب كيقولوا لهم البربر ولا لا. شوفوا كيفاش كانوا كيعيشوا الخوت، دار فوق دار، دار فوق دار. شنو ندخلكم الخوت البيوت كيفاش كانوا بحال هكا كيف ما كتشوفوا معايا الخوت. وكانت كتكون لتحت بيت الخزين، شفتوا لهيه، والحارس ضروري كيكون هنايا. شفتوا الخوت؟ صراحة داكشي مقادينو على حقو وطريقو. وكي ديما نضغطو على اللغة العربية، ما عندناش مع الفرنسي، ما عندناش مع ال English. لا ال English حلونا. نحن الآن في لوبية أوائل القرن التاسع قبل الميلاد. نسجت من خيوط هذه المأساة ملحمة قرطاج في القرن الثاني قبل الميلاد. قرطاج يا سليلة الفينيقيين، يا حفيدة أول من ابتكر الجلفباء، ونفخوا فيه من روح الله الابتلاء حتى استقامت الثقافة القرطاجية بعلمائها وشعرائها ومفكريها. الملكات المتنافسات مزقت جلد الثور قطعا قطعا ونشرت. خوتها ليبيا، ها تونس كانوا فيها قرطاج، مصر. هذه المغرب. لا. وجبالها ووديانها. كنت أحارب قسوة الطبيعة ببردها وحرها وثلوجها وأمطارها ورياحها. ما كنت أحارب جيش روما العظيم فحسب، بل كنت أحارب أيضا دسائس الأعداء وخيانة الحلفاء. جنود ما إن يحققوا انتصارا حتى ينغمسوا في الملذات. نحن الآن في الجزائرية الرومانية بين منتصف القرن الثاني قبل الميلاد ومنتصف القرن الخامس بعد الميلاد. انهزمت قرطاج. الرومان الخوت حنا دابا. الذين وجدوا آيات الحضارة ومظاهر العمران فأثروها بخبرة أهل روما في التجارة. السلام عليكم. والإدارة والفلاحة، فعوضت الخطوط وسالت المياه في القنوات وأقيمت المعالم المشيدة بالصلوات، فإذا بقرطاج تصبح ومحل. فلم يتركوا على أكيد هذه البلاد وصلاح غير التأمل في الممكن والمنفس وسائر الأخلاق والتمكن. وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. نحن الآن في إفريقيا أواسط القرن السابع ميلاديا. كانت الدعوة المحمدية السابع ميلادي الخوت منذ نصف قرن تقريبا في الجزيرة العربية، وشرع العرب يفتحون البلدان لينشروا دينا توحيديا جديدا يجمع الناس على كلمة واحدة، تعاليم القرآن وقيمه ومبادئه. ها هو القائد الفاتح عقبة بن نافع شاكرا سيفه بعد أن حقق النصر تلو النصر، وقد بلغ البحر المحيط في أقصى المغرب. يقول: اللهم اشهد أني ملأت المشهود، ولولا هذا البحر لمضيت في البلاد أقاتل من يشرك به. هذا الخوت الحبس ديالهم كيفاش كان قبل. لا كيفاش كان قداش. واش اخباركم الخوت؟ هذا هو اقدم حبس. Oh my God, let's go. نحن الآن في الإيالة التونسية بداية القرن الثامن عشر. ولى عهد الصراع بين الأتراك والإسبان، ومضى عهد المراديين، وتولى مقاليد الحكم رجل يدعى حسين بن علي، فأسس لنفسه ملكا سيدوم قرنين كاملين، قرنان من الاضطرابات والمشاحنات، قرنان من الأزمات والمجاعات، قرنان من الترف والبذخ والقصور والنشانات. Oh my God، كيفاش مبني هادشي! اقسم بالله كتحس براسك داخل قصر. فهذا يمكن تلك القصر وأحضر بيع الرقيق والعبيد، وذاك يهتك عرض النساء ويعاملهن معاملة الإماء، وهذا يندد بالعلم والعلماء ويهمل الكتب والمكتبات، وذاك يصلح التعليم. والله الخوت واحد البني والقبص كيف ما كتشوفوا الفوق في الحائط، كراسة بكثرة، كيفاش غادي نقول لكم، بكثرة ما عامر باللوان والبني والثقافة وهذا الشيء ما يمكنش. اقسم بالله اللي كتحس به chargé. ان شاء الله نبني شي واحد بحال، كلشي possible، حتى شي حاجة ما impossible. OK، حتى شي حاجة ما impossible في هاد الحياه. طمح، تمنى، خدم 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 خدم، والكمال على الله. السلام عليكم، تحية تونس. واش على بالكم الخوت، انا وعدو بالله من قولة انا اول مغربي غادي يوصل لهنا. حين كان العالم يقف بين الحروب والدمار، ويوم كانت البلاد تعاني ويلات الاستعمار، بدأ التونسيون يتطلعون إلى صباح جديد يحقق لهم السلام والحرية، وتواصل نشيد الحرية عاليا. فهذا طاهر الحداد يفتح كتاب امرأتنا بين الشريعة والمجتمع، مدشنا عصر تحرر المرأة وإعادة الاعتبار إلى منزلتها. وليس بعيدا عنه كان فرحات حشاد كتاب، ومعه الشعب يوم أراد الحياة فلا تؤخذ في سليم الفرج، ولا تؤخذ في كيد الرجال، ولا تؤخذ. كما كتشوفوا الخوت، كان هذا هو ال tour ديالنا هنا، ودابا غادي نمشيو ل activité اخرى. Let's go. نهار مازال ما سالاش، ما كيساليش مع محسن الجو. يلا، كنا جربنا الخوت ال quad في مراكش، وبغيتكم نجربوا ال quad حتى في تونس، الصحراء ديال تونس. So خلينا نجربوا كاملين l'expérience كيفاش غادي تكون l'expérience ديال ال quad. الخوت، اللي كنت جربت معاكم في مراكش، ما كنتش درت فيديو في يوتيوب، درت فيديو وتصاور في انستغرام. غادي نخلي لكم انستغرام كيف ديما هنا. الاكثرية كنلوح فيه les posts وكنلوح فيه les stories هكا، ما كيكونوش في يوتيوب. بالمدينة العتيقة، المدينة العربي في توزر. واش نمشي من هنا ولا نمشي من هنا؟ واش دي، واش هادي ولا هادي؟ حق ربي حتى هادي. والله تنمشي من هنا فين ما خرجت. عاد سولت الخوت واحد البنات، زدت تاكدت، قالوا لي من هنا من الطريق. So let's go، حتى حاجة ما توقفنا غير يا خوكم شدني الجوع. فاطر بدنا و برانس، تحية لهم من هذا المنبر. السلام. السلام عليكم. هذا خوت بلاصة الزرابي عنده. وهذا هو ال centre-ville عندهم الخوت. واحد الحاجة اللي ما كنتش عارفها هو انني انا ساكن في ال centre-ville. نتمنى يعجبكم الفيديو، خفيف ظريف، تهلاو في روسكم، تشوفوا الفيديو الجاي. سلام.